السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الآن غادي نمروا إلى السنة الثالثة إعدادي درس الرياضيات، مادة الرياضيات عفوا، أو بالنسبة للدرس الأول الجزء اللي متعلق بالنشر والتعمير. إذن باش ننشروا واحد الصيغة تكون عندنا صيغة رياضية نديروا لها عملية النشر. إذن كاين جوج ديال الحالات، هو في الحقيقة كاين أكثر، غادي نشوفوا غير جوج ولا ثلاثة ديال الحالات باش كي كنديروا ننشروا. إذن الحالة الأولى اللي كانت عندنا عامل لي بي زائد سي، ناخذ واحد الامثله. اذا كانت عندنا عامل لي بي زائد سي، اذا واش كنديروا باش كننشروا؟ كنديروا نضربوا هذا العدد في هذا العدد، وخاصني نشوف واش راه موجب ولا سالب. اذا هنا عندنا موجب وبي موجب، اذا كنديروا في بي ونديروا واحد الزائد من عندنا. دونك هذا الزائد انا درتها من عندي. عندنا هذا السي كي داير حتى هو موجب لحقاش مسبوق باشاره موجبه. اذا كنديروا في سي زائد في سي ونحسبوها تعطينا هي بي زائد سي. اذا ناخذ امثله باش نشوفوا كي نديروا ننشروا. اذا ناخذ مثلا 3 عامل ل اكس زائد 1. شحال تعطينا؟ اذا عندنا 3 موجب واكس مسبوقه بزائد، اذا موجبه، يعني تعطينا 3 في اكس زائد هذا الزائد درتها من عندي. اذا عندنا 3 دائما موجبه، والواحد حتى هو موجب لحقاش مسبوق باشاره موجبه، يعني زائد 3 في 1. شحال تعطينا هذه النتيجه؟ هي 3 اكس. 3 في اكس هي 3 اكس زائد 3 في 1 هي 3. اذا بالنسبه للاشارات خاصني نحضر راسي من الاشارات. اذا كان عندنا الموجب مضروب في الموجب كيعطينا موجب. اذا كان عندنا السالب ولا الموجب مضروب في السالب يعطينا سالب. اذا كان عندنا السالب في الموجب كيعطينا سالب. واذا كان عندنا السالب في السالب كيعطينا موجب. اذا ناخذ مثال اخر. ناخذ مثلا 2 عامل ل اكس ناقص 6. دابا شحال تعطينا هذا؟ نديرو 2 في اكس راهم موجبين، ندير هذا الزائد من عندي، هاد الاثنان نوليو نضربوها في هذا العدد. هذا العدد هو ناقص 6 لحقاش راه مسبوق باشاره سالبه. اذا زائد 2 في ناقص 6. اذا هنا عندنا الموجب في الموجب يعطينا موجب، اذا 2 اكس. هنا عندنا موجب في سالب، اذا الموجب في سالب يعطينا سالب، يعني ناقص 12. 6 في 2 هي 12، والموجب في السالب يعطينا سالب. ناخذ مثال اخر، نديو ناقص 3 عامل ل اكس ناقص 9 مثلا. اذا هذه تعطينا ناقص 3. اذا كان عندنا واحد العدد سالب من الاحسن نديروه بين قوسين كما درنا هنايا في اكس، وندير زائد من عندي عاوتاني هذا العدد هذا ناقص 3 نضربوه في ناقص 9. اذا مضروب في ناقص 9 شحال غادي تولي لنا النتيجه؟ عندنا هنا السالب في الموجب، اذا السالب في الموجب سالب، يعني ناقص 3 اكس. وهنا عندنا السالب في السالب، السالب في السالب قلنا واش يعطينا موجب، يعني زائد 27. 3 في 7 هي 27. اذا النتيجه هي ناقص 3 اكس زائد 27. ناخذ اخر مثال بالنسبه للنشر. نديرو اكس عامل ل اكس ناقص 6 مثلا. هذه شحال تعطينا؟ اكس في اكس. اذا درنا هذه في هذه، وندير الزائد اللي كتفصل بين الحالتين نديرها من عندي، زائد عاوتاني هذا الاكس مضروب فاش في ناقص 6. عندنا اكس في اكس هي اكس او كاري، وعندنا اكس في ناقص 6 هي ناقص 6 اكس لحقاش السالب الموجب في السالب قلنا يعطينا سالب. اذا هذا بالنسبه للحاله الاولى ديال النشر. الان غادي نشوفوا الحاله الثانيه ديال النشر. اذا كانت عندنا زائد ب عامل ل سي زائد دي. اذا في هذه الحاله واش كنديروا؟ كنضربوا في السي، ندير زائد من عندي ونولي نضربها في الدي. الزائد عاد نمشي للبي نضربها في السي زائد بي في الدي. يعني شنو تعطينا النتيجه؟ هي سي زائد دي زائد بي سي زائد بي دي. اذا هذه هي النتيجه ديال هذه الحاله الثانيه. غادي يكونوا فيها 4 ديال الاطراف وواحد جوج طرفين الوسطانيين غادي يتجمعوا لحقاش غادي نقدر نحسبهم. اذا ناخذ مثال باش تفهموا هذه الحاله هذه. مثلا ناخذ اكس زائد 1 عامل ل اكس زائد 3. خديت كاع العناصر موجبه باش ما نحصلش كاع على اشاره سالبه. اذا عندنا هذا موجب والواحد موجب، اكس موجب و3 موجبه. اذا هنا شحال عطينا؟ هذه كنديروا قلنا في سي، يعني اكس في اكس زائد نديرها انا اكس في 3 كملت بالاكس. دابا نمشي لواحد، 1 في اكس
زائد واحد في ثلاثة. إكس في إكس هي إكس أس اثنان، إكس في ثلاثة هي ثلاثة إكس، واحد في إكس هي إكس، واحد في ثلاثة هي ثلاثة. وهنايا نقدر نجمعهم لحقاش ثلاثة إكس زائد إكس عندنا نفس المجهول ومن نفس الدرجة نقدر نجمعهم. مثلا هذه مع هذه ما نقدرش نجمعها لحقاش هذه أس اثنان وهذه غير إكس، بينما هادو كيف كيف إكس إكس، إذا نقدر نجمعهم. 3 إكس زائد واحد إكس ولا زائد إكس هي 4 إكس، يعني النتيجة النهائية هي إكس أو كاري زائد 4 إكس زائد 3. إذا هذا بالنسبة للحالة الثانية. ناخذ مثال آخر، مثلا ناخذ إكس ناقص 3 عامل لإكس زائد 4. إذا هنا غادي ننشرو هذه الحالة الثانية، هذه الحالة الأولى. عندنا إكس في إكس، ندير زائد من عندي إكس في 4 وندير زائد من عندي، كملت تركيب الإكس نمشي لهذا العنصر الزائد شكون هو ناقص 3. ناقص 3 في إكس وندير زائد من عندي، نرجع للعنصر الثاني ونضربوه في الدي. ناقص 3 في 4. إذا إكس في إكس هي إكس أس اثنان، إكس في 4 هي 4 إكس، لحقاش في الموجب يعطينا موجب. هنا عندنا الموجب السالب في الموجب يعطينا سالب، إذا 3 في إكس هي 3 إكس، ومن عندنا سالب في الموجب يعني ناقص 3 إكس. هنا كذلك السالب في الموجب تعطينا ناقص 12. إذا نبسطوا هذه العبارة هي إكس أو كاري و4 إكس ناقص 3 إكس. نحسب 4 ناقص 3 هي 1، يعني 1 إكس يعني إكس ناقص 12. ناخذ حالة أخرى في النشر. إكس زائد 6 عامل لإكس، ولا نديو هنا ناقص إكس ناقص 6 عامل لإكس ناقص 5. إذا تعطينا إكس في إكس زائد إكس مضروبة في ناقص 5 زائد ناقص 6 في إكس زائد ناقص 6 في ناقص 5. تعطينا هي إكس أو كاري. عندنا هنايا الموجب في السالب يولي لنا سالب، يعني ناقص 5 إكس، كذلك هنا السالب في الموجب سالب ناقص 6 إكس، والسالب في السالب يولي موجب يعني زائد 30 تساوي هي إكس أو كاري. ناقص 5 ناقص 6 هي ناقص 11 إكس زائد 30. ملي كيكونوا بجوج مسبوقين بناقص كنجمع هاد الأعداد، الخمسة زائد 6 هي 11 وندير لها إشارة سالبة هي ناقص 11 إكس. إذا هذه بالنسبة للحالة الثانية ديال النشر. نشوفوا نزيد لكم غير حالة وحدة، الحالة الأخيرة الحالة 3. مثلا إذا كانت عندنا أ زائد بي عامل لسي زائد دي زائد أو مثلا. إذا هنايا بنفس الطريقة غادي نبديو بهذا، نضربوه في السي نضربوه في الدي نضربوه في أو تا نكملو من أ ونرجعو للبي، نضربوه في السي نضربوه في الدي ونضربوه في أو. هنا عطاتنا هي أ سي زائد أ دي زائد أ أو، كملت بأ نمشي لبي زائد بي في السي زائد بي في الدي زائد بي في أو. إذا قلنا نبديو دايما بالأول تا نسالي معاه، عاد نرجع للثاني حتى هو نساليو معاه. إذا ناخذ مثال، نديو إكس زائد 3 عامل لإكس أس 2 زائد إكس زائد 1. إذا هنا شحال عطانا هذه النتيجة هي إكس في إكس أس 2 زائد إكس في إكس زائد إكس في 1. كملنا بالإكس نمشيو ل3 زائد 3 في إكس أس 2 زائد 3 في إكس زائد 3 في 1 ونحسبو. إكس في إكس أس 2 هي إكس أس 3، إكس في إكس هي إكس أس 2، إكس في 1 هي إكس، 3 في إكس أس 2 هي 3 إكس أس 2، 3 في إكس هي 3 إكس، 3 في 1 هي 3. والآن نجمع اللي عندهم هنا إكس أس 3 ماشي إكس أس 2، نجمع اللي عندهم نفس الأس. عندنا إكس أس 3 كاينة غير وحدة، إذا نخليوها. عندنا إكس أس 2 فيهم جوج، إذا نجمعوهم. عندنا إكس أس 2 زائد 3 إكس أس 2 هي 4 إكس أس 2، عندنا إكس زائد 3 إكس هي 4 إكس زائد 3. إذا هذه هي النتيجة المحصلة عليها. ناخذ مثال آخر في هذه الحالة. ناخذ 3 إكس ناقص 1 عامل ل2 إكس أس 2 زائد 1. إذا نديرو زائد 2 إكس ناقص 4.
اذا هنا شحال تكون النتيجه؟ غادي نديرو 3 اكس في 2 اكس اس 2، 3 اكس في 2 اكس اس 2 زائد 3 اكس في 2 اكس زائد 3 اكس في ناقص 4. كملنا ب 3 اكس. نمشيو للعنصر الثاني شكون هو؟ هو ناقص 1 زائد ناقص 1 في 2 اكس اس 2 زائد ناقص 1 في 2 اكس زائد ناقص 1 في ناقص 4. قلنا الأعداد التسريبية نديروها بين قوسين. الآن نحسبوا. عندنا 3 اكس في 2 اكس اس 2، 3 في 2 هي 6، و اكس في اكس اس 2 هي اكس اس 3 زائد هنايا عندنا 3 اكس في 2 اكس، 3 في 2 هي 6، و اكس في اكس هي اكس اس 2 زائد عندنا هنايا دونك هنا ماشي زائد، عندنا الموجب في السالب يعطينا سالب، إذا ناقص. عندنا 3 في 4 هي 12 مع الاكس هي 12 اكس. هنا عندنا السالب في الموجب إذا حتى هو سالب ناقص 1 في 2 اكس اس 2 هي 2 اكس اس 2 إذا ناقص 2 اكس اس 2. هنا عندنا السالب في الموجب إذا حتى هو سالب ناقص 1 في 2 اكس هي ناقص 2 اكس، وعندنا السالب في السالب كيولي موجب إذا ناقص 1 في ناقص 4 هي 4. إذا الإشارات يمشيو نحسبوا بحال راه عندنا غير 1 في 4 هي 4. الآن نجمع لأنهم نفس الأس ونخلي اللي غير بوحدها نخليوها كيما راها. اذا 6 اكس اس 3 عندنا غير هي اللي فيها اس 3 نخليوها كيما راها. عندنا 6 اكس اس 2 وعندنا ناقص 2 اكس اس 2، اذا يتحسبوا 6 ناقص 2 هي 4 اذا زائد 4 اكس اس 2. كذلك عندنا 12 اكس وناقص 12 اكس وناقص 2 اكس نحسبوها هي ناقص 14 اكس زائد 4، اذا 4 كاين غير عدد واحد ما عنديش معنى نحسبو نخليه كيما هو. إذا هذا بالنسبة للنشر. الآن نمر إلى التعميل. بالنسبة للتعميل كتكون عندنا واحد العبارة مثلا أ تساوي 3 إكس زائد 6. إذا بالنسبة للتعميل خاصني ندبر على العامل المشترك اللي كاين بين هاد العنصرين اللي كاين ما بين 3 إكس و 6. إذا كما كتلاحظوا هنايا العنصر اللي عامل المشترك هو 3، لحقاش هنا كاين 3 وهنا نقدر هاد 6 نردها 3 في 2. إذا باش نعملوا هاد العنصر هذا غادي نردوه 3 في إكس، 3 إكس هي 3 في إكس زائد هاد 6 نرجعوها 3 في 2. إذا كما كتلاحظوا هو كاين واحد العامل مشترك اللي نقدر نعمل به وغادي نعملوا به. من نعملوا به كنكتبوه غير مرة كنفتحوا قوس وكنكتبوا العناصر المتبقيه اللي ما عملناش بها. اذا 3 عملنا بها في الجزء الاول، شنو باقي لنا اللي ما عملناش به؟ الاكس وندير الاشاره اللي راه عندي زائد، وفي الجزء الثاني شكون هو العنصر اللي باقي اللي ما داخلش في العامل المشترك؟ هو 2 اذا زائد 2. ناخذ مثال اخر. عندنا ب تساوي 12 اكس زائد 4. اذا هنا كما كتلاحظوا هنا عندنا 4 هو العامل المشترك، لحقاش هذا الجزء الاول نقدر نردو هو 4 في 3 اكس، 4 في 3 اكس هو 12 اكس، والجزء الثاني نقدر نردو هو 4 في 1، 4 في 1 هو 4. إذا نعمل بهاد الأربعة هذه تولي لنا 4 عامل لم ل 3 إكس زائد 1. وباش تأكدوا قلت راه عندكم التعميل صحيح، من تعملوا حاولوا توليو تنشروا وخاصني نخرج هذه اللي كانت عندي في الأول. إذا 4 في 3 إكس هي 12 إكس و4 في 1 هي 4، وبالتالي فإن التعميل صحيح. ناخذ مثال آخر. 6 تساوي إكس أس 2 ولا نديرو غير إكس أس 2 ناقص 3 إكس. إذا هنا شكون هو العامل المشترك؟ ملي كيكون عندي جزئين ولا 3 تاع الأجزاء ولا 4 تاع الأجزاء فيهم كاع إكس، فيهم الإكسات، دونك الإكس كيكون هنا عامل مشترك. وشكون هو بالضبط اللي غادي يكون عامل مشترك؟ هو الإكس اللي عنده أصغر أس. إذا هنا عندنا فيه أس 2 وهنا عندنا أس 1. إذا الإكس اللي عنده أصغر أس هو اللي عامل مشترك. إذا الإكس هنا هو اللي عامل مشترك. خاص هنا راه باين الإكس ولكن هنا ما بيناش، خاصنا نبينوها. ديك الاكس اس 2 نردوها على شكل اكس في اكس، لحقاش اكس في اكس هي اكس اس 2 ناقص اكس في 3. اكس في 3 هي 3 اكس. اذا غادي نعملوا هذه الاكس هذه تولي لنا اكس، دونك عملنا بهذا الاكس. شكون اللي باقي لنا في الجزء الاول؟ كاين اكس وعندي ناقص، وشكون هو اللي باقي لنا في الجزء الثاني؟ باقي لنا 3 ما عملناش بها. اذا نكتبوا اكس ناقص 3 داخل الاقواس. ناخذ المثال الرابع. مثلا إذا كانت عندنا دي تساوي 2 إكس أس 2 ناقص 8 إكس.
اذا هنا غادي نشوفوا شكون العامل المشترك. اذا عندنا في الجزء الاول كاين اكس اس 2 وفي الجزء الثاني كاين اكس، يعني فيهم كاع اكس. وقلنا شكون ملي كيكون فيهم كاع اكس كيكون اكس عامل مشترك، وشكون هو بالضبط اللي عنده اصغر اس يعني هو الاكس. اذا الاكس راه عامل مشترك. كذلك نلاحظ بلي هنا عندي جوج، وهاد 8 نقدر نردها هي 4 في جوج، اذا حتى جوج عامل مشترك. اذا شكون هو هنا العامل المشترك ككل؟ هو 2 اكس، لحقاش الاكس عامل مشترك والجوج عامل مشترك. اذا شنو غادي نرجعوها هي 2 اكس في اكس، لحقاش 2 اكس في اكس هي 2 اكس اس 2 ناقص 2 اكس في 4 ناقص 2 اكس في 4. 2 في 4 هي 8، يعني تعطينا النتيجه هي 8 اكس. نعملوا هاد 2 اكس تولي لنا 2 اكس عامل لمن بقى لنا هنا واحد الاكس، ها هو ندير الاشاره اللي عندي هي ناقص، وبقات لنا في الجزء الاخر 4. نمروا لو ناخذوها هي مثلا اكس اس 3 ناقص 2 اكس اس 2 زائد اكس. اذا هنايا كتلاحظوا عندنا كاع العناصر فيهم اكس. اذا الاكس هو العامل المشترك، وقلنا شكون هو بالضبط؟ هو اللي عنده اصغر اس، يعني اكس هو العامل المشترك، يعني خاصني نبين هنا ونبين هنا هذا الاكس. اذا شنو غادي نرجعوا هذا الاو؟ اكس اس 3 تولي لنا هي اكس في اكس اس 2 ناقص، هنا خاصني نبين ديك الاكس نرجعوها هي اكس في 2 اكس، اكس في 2 اكس هي 2 اكس اس 2 زائد، هنا خاصني كذلك نبين ديك الاكس نرجعوها هو اكس في 1. اذا هذا الاكس هو اللي غادي نعملوا به، يعني تولي لنا اكس عامل. شنو بقى لنا في الجزء الاول؟ هنا عندنا فيها 3 نتاع الاجزاء، بقات لنا اكس اس 2. شكون بقى لنا في الجزء الثاني؟ 2 اكس. وشكون بقى لنا في الجزء الثالث؟ 1. اذا هي اكس عامل ل اكس اس 2 ناقص 2 اكس زائد 1. كذلك نقدر نعمل بواحد العددين كاينين في قوس. ناخذ هذا المثال دونك اف كتساوي مثلا اكس عامل ل اكس ناقص 3 زائد اكس زائد 4 عامل ل اكس ناقص 3. اذا كما كتلاحظوا هنا هذا الجزء الاول زائد هذا الجزء الزوج، ان كتلاحظوا معايا بان اكس ناقص 3 هو العامل المشترك، نقدر نعمل به اكس ناقص 3. شكون بقى لنا في الجزء الاول اللي ما عملناش به؟ بقات لنا واحد الاكس نكتبوها زائد. وشكون اللي بقى لنا في الجزء الثاني اللي ما عملناش به؟ بقات لنا زائد، عندنا اكس زائد 4. اذا غتولي لنا النتيجه هي اكس ناقص 3 عامل اكس زائد اكس هي 2 اكس زائد 4. غير شنو هي هذا الجزء الثاني في هذه الحاله هذه؟ اذا كان مكون من عنصرين بحال هذه الحاله وكان مسبوق بزائد كندير زائد وكنكتبو مباشره بلا اقواس. ولكن اذا كان مسبوق بناقص خاصني ضروري ندير الاقواس اللي حق ديك الناقص غادي ندخل عليهم بجوج. ناخذ المثال ديال الناقص باش تفهموا اكثر. دونك اف جي دونك ناخذ مثلا اكس زائد 3 عامل ل اكس ناقص 1 ناقص اكس زائد 3 عامل ل اكس ناقص 4 مثلا. يعني ما راهاش هنا فين نعاودو نكتبوها. قلنا اكس زائد 3 عامل ل اكس ناقص 1 ناقص اكس زائد 3 عامل ل اكس ناقص 4. اذا هنا العامل المشترك هو اكس زائد 3. اذا نعملوا به تولي لنا اكس زائد 3. نحلوا معقوفه، عندنا هنايا اكس ناقص 1 ولا بلا ما نحلوا معقوفه نديروا غير اقواس. دونك هنا الجزء الاول ماشي مهم، دائما نكتبوا كيما راه اكس ناقص 1. اللي مهم هو الجزء الثاني. قلنا اذا كان هذا الجزء الثاني مسبوق بزائد نكتبو كيما راه اكس زائد 4 نكتب اكس زائد 4. اذا كان مسبوق بناقص يا اما ندير ناقص ونحل الاقواس ونكتبو كيما راه، ولا نجي لهاد العناصر ونعكس لهم الاشاره، يعني اكس نرجعوها ناقص اكس وناقص 4 نردوها زائد 4. هنا فين كاين المشكل؟ اذا كان الجزء الثاني مسبوق بزائد داك العنصر داك هنايا عملنا باكس ناقص 3 بقات لنا اكس زائد 4 غادي نكتبوا اكس زائد 4 كيما راه، لحقاش راه مسبوقه بزائد. اذا كانت مسبوقه بناقص هذا العنصر هذا اللي راه هنا اللي خاصنا نكتبوه هنا ما نكتبوش اكس ناقص 4 كيما راه مكتوب، خاصنا نعكس لهم الاشاره لحقاش هذا الناقص غادي ندخل عليهم بجوج وغادي تغير لهم الاشاره، يعني نديروا ناقص اكس زائد 4. هذه نعكسوها نردوها ناقص اكس وهذا نعكسوها نردوها نرجعوها زائد 4. نكملوا هنايا. إذن شنو غادي ترجع لنا هاد العملية؟ تولي لنا إكس زائد 3 عامل
عندنا إكس ناقص إكس متقابلان يمشيو، وعندنا 4 ناقص 1 هي 3. يعني باختصار تولدنا هي 3 عامل لإكس زائد 3. وهكذا رحنا عملنا هذه العملية. إذا نكتفي بهذا القدر من الأمثلة بالنسبة للنشر والتعميل، وغادي نشوف في الفيديو القادم إن شاء الله المتطابقات الهامة وكيفية التعميل باستعمال المتطابقات الهامة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.